Oui خاوتي، السلام عليكم، j'espère تكونوا غاية. Expérience جديدة في مدينة اورلاندو، بالضبط وين؟ فلوريدا. قلت انا ندير لكم فيديو هذه تاع دار مقلوبه، راكم تشوفوا بها كي راهي دايرة. هذه الدار راكم تشوفوها. انا مانيش باغي نوري لك الصوالح اللي يضروك ويضروني. تشوف الحياة وين راهي رايحه. انا راني نقول لك يا مول فيزا B1 B2، الخدمة في الصيف انا تقل، surtout في مدينة اورلاندو. الناس قاعدة تخدم Uber، الناس تخدم clandestin، الناس تخدم DoorDash، تخدم ديليفري، فهمني؟ راني ندير لك فيديو، زعما فيديو ليك تا spécial، انت اللي راك تجي لامريكا. انا ما تخلعني امريكان ما والو. هذه الدار راك تشوف فيها، الله يبارك. نصور لكم منها يا خوتي. Toujours اورلاندو هذه شوية غاليه، الكريه فيها غاليه، chambre ب 1000 دولار. راني كاري جديد هنايا، والخدمة toujours مكاش. راني نحرش هكا ميكانيك، ديليفري مع السيد صاحبي هذا اللي قدامي. مانيش باغي نوريك صوالح زعما اللي تقول بلي تمني روحك بلي ماريكان شابه ومنا وطراطيط. هذا الصوالح ما غاديش تستغلهم انت. نقول لكم ربي يحفظكم والله يقدركم، والله ليكم وحشة خوتي. Mais تمعنوا مع هذه الدار مليح، تمعنوا مليح، تمعنوا مليح. مقلوبه، دار مقلوبة هذه هي. شنقول لكم خاوتي، ربي يحفظكم والله يقدركم. جميع اللي راه جاي مدينة اورلاندو فلوريدا، surtout فلوريدا حتى الميامي لتحت، الخدمة تقل بزاف في الصيف. قالك parce que علاه؟ جماعة ال vacances كاع يخدموا ديليفري، يخدموا كاع الخدمة. عنده l'auto، عنده application، يخدم ديليفري، والله ما طير لك. البارح درنا ديليفري 4 شوية 5، والله ما صورنا حتى 20 دولار. رانا جدد هنا، رانا نباطايو. والله يحفظكم والله يقدركم. وكاين بلايص شابين مش باغي نصورهم، مانيش باغي نصورهم، خاطيني يا خويا، انا خاطيني في الصور هذه. باغي تشوف ماريكان، باغي تشوف اورلاندو، باغي تشوف الطريق، تشوف البازا، كاين بلايص شابين، بصح ماهوش تاعنا، ماهوش تاع B1 B2. لازم لك 20 عام باش تعيش المعيشة. ربي يحفظكم والله يقدركم. السلام عليكم، ciao، I love you all. السلام عليكم، اللهم صل على الحبيب، اللهم صل على الحبيب اليوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.